26 سنة. اهلا يا استاذ سراج. خير؟ أنا عندي مشاكل مع البنات. ومين فينا ما عندوش؟ انت عارف الرجاله اللي زينا اللي على قدر من الوسامه والرقي بيبقى عندهم ملاحقات ومطاردات من الجنس الناعم، ده عادي. لا أنا الحقيقة كل ما أتعرف على بنت وأعجب بيها وأحاول أقرب. فهمت. بتقول لك اتقدم لي وجواز وحاجات زي كده. بص، البنات بتوع اليومين دول ما بيضيعوش وقت، عمليين جدا ومستعجلين، خاصة ان هم قدام شاب زيك او زيي، فدي بتبقى فرص لا تعوض. يا دكتور أنا كل بنت بتعرف عليها بتقول لي جملة واحدة بس، بتقول لي خلينا إخوات أحسن. ايه؟ خلينا اخوات احسن؟ خلينا إخوات أحسن. الجملة دي تحديدا؟ أيوه. ولو ما عندهاش اخوات بتقول لك انا لو كان ليا اخ ما كنتش هحبه قدك يا وحيد. وحيد؟ يا سراج، قصدي انت. كمل، انت ايه مالك اتوترت كده ليه؟ هكمل. اتفضل. يعني مثلا انا كان ليا تجربه مع بنت زميلتي في الشغل، وكنت خلاص فاكر ان بدأت تاكل دماغك بالكلام عن كريم زميلكم. لا اسمه ادهم. لا كريم، اسمه كريم. تنتهز اي فرصة عشان تقول لك كريم راح، كريم عمل، كريم شكله. وده اسمه التهاب كريمي عاطفي. ده بيبقى مرض في بدايته، بيبقى في ظهور فظيع لكريم في أجزاء كتيرة من حياتك، وده بيعمل التهاب في الدماغ لأنك من كتر النرفزة بتضطر تهرش في دماغك بشكل مش عادي. اتفضل كمل. عارف يا دكتور أكتر حاجة مؤلمة إيه؟ إن البنت اللي أنت بتحبها وبتعتبرك زي أخوها بتكلمك عن شخص تاني هي بتحبه وهو مش حاسس بيها، صح؟ أيوه بالظبط. ما إن شاء الله عنه ما حس. مش فاهم أنا. ما يولعه مثلا. إحنا مالنا؟ بتقعد تطلب منك أفكار عشان خاطر تلفت نظره، بتعتبرك زي أختها مش أخوها. ليه؟ الجزمة. هم بيبقوا خايفين من العلاقة. أيوه خايفين فبيهربوا ويحطوك في الفريند زون، في الضلمة. العيب مش فيهم. العيب مش فيهم، ده في حبايبهم. أما الحب يا روحي عليه. يا روحي. أقول لك أنا بقى تعمل إيه؟ أي واحدة في حياتك ما تديهاش فرصة تقول لك إن أنت زي أخويا. لو واحدة ماشية في الشارع بتسألك على عنوان تقول لها خلينا اخوات احسن. لو واحده اتصلت بيك علشان تبيع لك كروت خصومات تقول لها ايه؟ خلينا اخوات احسن. لو واحده في الشغل زميلتك الصبح بدري بتكلمك بتقول لك صباح الخير تقول لها ايه؟ صباح النور. لا، صباح الخير خلينا اخوات احسن، قول لها خلي كريم ينفعك. لا كان اسمه ادهم. كريم ما تخنقنيش. كريم مفيش اي مشكله خالص. كريم انا فاهم ان ده احتمال يكون اسمه العلمي كريم، بس انا عندي مشكله دلوقتي. انا كده مش هعرف احب ولا هتجوز. تتجوز ازاي يا ابني؟ كل البنات اللي في العالم اخوات. طب اعمل ايه؟ انت ما تعملش اي حاجه، لان انا هبقى كويس. انا هبقى كويس. من فضلك سيبني شويه عشان مالك؟ انا اتحسنت دلوقتي الحمد لله. اتفضل. ما تاخدش الامور بصعوبه كده وفرفش. ارجوك استاذ سراج، ارجوك اتفضل. مالك يا دكتور؟ اهدى. ارجوك. بص سيبني دلوقتي. انا كويس. بالنسبه دلوقتي ليا انا الدواء بتاعي والعلاج. اسمع، انسى قصه العلاج والدواء والطب النفسي والكلام ده. سراج، خلينا اخوات احسن. النهاردة هنتكلم عن فتى الأحلام. هو صحيح حب في الحلم، بس أنا دايما بقول لو هي مصدقة فعلا إن ده نصيبها ومتعشية قبل ما تنام ودخلت الحمام، أكيد هتلاقيه واقف قدامها. ومعانا اتصال وبنقول ألو. ألو أسامة؟ أيوة. ممكن أطلب أوردر؟ نعم. قصدي ممكن أشكي لك حاجة؟ ده غير الأوردر. الحقيقة أنا عمري ما جالي فتى أحلام. قصدك مفيش عرسان بتتقدم لك؟ لا
بصي هو ده بيبقى. لا أسامة فهمني، أنا عمري أصلا ما حلمت بفتى أحلام. طيب قولي لي ايه مواصفات فتى احلامك؟ أنا عاوزاه يكون راجل جدع، مم. أحس وأنا معاه بالأمان، وايه كمان؟ ويكون شجاع وقوي مم. ومبيخافش من حد ومبيهموش حد، مفهوم. يكون جامد جدا. طيب خشي نامي دلوقتي وهتحلمي بفتى الأحلام الجامد اللي نفسك تكوني معاه. الله يا سلام. السلام والرحمه ابله. ايه ده؟ انت مين؟ انت عايز مني ايه؟ لا ما تهجي عليا كده وتروح يا ست الكل، انا جاي من طرف الاستاذ اسامه اللي هو بتاع التعطيف، على اعتبار يعني ان انت كنت طالبه فتى احلام وكده، هون نظام شجاعه قلب ميت ومواجهات وعدم المؤاخذه. انا الفتى اللي الاستاذ اسامه مش هيعولي. لا انا فتى احلامي مستحيل يكون شمال زيك، انا اكيد عملت اوردر غلط. لا شمال مين؟ انت بتتكلمي، انت بتقولي ايه؟ لا عسليه، لا اقسم بالله شايلك في وشك، ما تقوليش شمال، انت مش عارفه انت انا ولا تحب اعرفك؟ لا مش عايزه اعرف. نظبط. لا هتصحي مني فين؟ الحب هو اللي بيخلي الواحد يقدر يعيش ويكمل، كله بيبقى بالحب. ومعانا اتصال وبنقول الو. كده يا اسامه، انا تجيب لي فتى احلام بلطجي؟ حضرتك ده مسجل خطر، ده كان هيشيلني في وشي حضرتك. طب ألف مبروك، ادي فتى أحلامك جالك اهو، كويس انه مهتم بوشك. يا اسامه ايه؟ لا انا طول عمري شايفه ان فتى احلامي ده المفروض يكون رقيق ورومانسي ويفضل دايما جنبي، ما يسيبنيش ولا لحظه. طيب نامي كمان مرة عشان تحلمي بفتى أحلامك اللي مش هيسيبك ولا لحظة. لا ثواني، ما هو انا مش قصدي دايما جنبي، يعني دايما لازق فيا. مش انت قلت لأسامة ان انت عايزه فتى احلامك يبقى دايما جنبك؟ لا بص بقى، اولا انت اصلا كده تختفي من الحلم خالص، ثانيا بقى تروح لأسامة ده تقول له انا خلاص عرفت انا عايزه ايه. طب انت عايزه ايه؟ انا عايزه اتبسط، عايزه افرفش، عايزه فتى احلامي كده يكون دمه خفيف. اخس. طب مش عايزه اي حاجه تانية؟ اصلا عندي مميزات كتير قوي الا الخفيف. طب تحبي اكل خفيف، لبس خفيف؟ اوكي. طب مش هترجعي يعني تكلمي اسامه وتغيري رايك وتزهقيه اتصالات بصوتك الحلو ده؟ مستحيل. خلاص انا عرفت انا عايزه ايه، انا قاعده اهو مستنيه في الحلم لغايه ما احلم بالشاب العسول ده اللي هيساعدني، ومش هسيبه غير لما اتجوزه. يلا روح بقى اقول لأسامة. حاضر. عموما انا في الحلم اللي جنبك، لو اتقلبتي او احتجتي اي حاجه قولي يا مشمش جنبك. مساء الخير. لا مونولوجيست، انا زهقت من الحياه. اقلبي على النهار. لا اللي بيحصل ده مش ممكن يكون طبيعي، اكيد دي مؤامره، اكيد ده مخطط. مخطط ولا مشجر؟ لا كده كتير مشلتت. انا لازم اصحى من النوم، استنى، نوم وجري. اخرس. ايه الظريف كده؟ ده قلش رخيص. انا اول مره استخدم القلش في حياتي. قلش مسكن. القلش وما يريد. لا انا لازم اصحى من النوم، لازم اصحى. سمعتم دلوقتي الأغنية حلم قريب حلم بعيد، ويا رب كل أحلامكم تبقى الحمد قريب لله. وتتحقق، الحمد لله ونبقى مع كان بعض كابوس. على طول في حب. نلتقي خير يا الحلقة الجاية سكر. إن شاء الله على خير. إيه ده؟ من برنامج هو احنا اتجوزنا بجد؟ انت بتهرج. انا بهرج الزباله كل يوم قبل ما انام. اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين، النهارده في مباراه جديده، مباراه الحسم ما بين كريم وسماح. اهو
اهو داخل اهو زي ما احنا شايفين. كريم يا جماعه 16 سنه صحوبيه، 9 قرايه فاتحه، 7 خطوبه، فركشهم كلهم، وهي دي خطيبته الاخرانيه سماح اللي جاي يفركش معاها النهارده. سماح جايه النهارده مصره، وانا متنبئ لها بمستقبل كبير جدا جدا في بيت العدل ان شاء الله. يا جماعه هو ده الصراع، هو ده اللي هنشوفه النهارده. يا ترى فركشه ولا تثبيت؟ هو ده السسبنس. خلينا نتابع مع بعضنا المباراه كلنا يا جماعه. اتأخرت ليه يا أستاذ؟ معلش يا استاذه، الدنيا متكعبله وكان في موكب معدي والمواصلات زحمه. ما انت لو كنت جبت عربية وسمعت كلامي كنت رحمت نفسك ورحمتني من البهدلة دي بدل ما بيتحرشوا بيا في المواصلات. هوبا، ايه اللعبه دي؟ بدل ما بيتحرشوا بيا في المواصلات. 1 سماح 0 يا كريم السنجل. مش معقول يا جماعه، مانشيت على الصدر ما حطش منطق. ما هو هيقول ايه؟ ما هو هيقول موضوع التحرش ده بيكسر اي راجل، بيهز اجدعها شنب. ما شاء الله سماح داخله سخنه بشكل غير طبيعي. مش معقول يكفي انها كملت للمرحله النهائيه مع اسم كبير زي كريم السنجل، بطل العالم في رمي الدبله. برافو يا بت يا سماح. لا دي مش داخل واحد داخل يخلص. اديله على دماغه ما ترحميهوش. دي في الشا واخلص. ايوه كده يا سماح. اخش عليها بالقاضيه. خش يا وحش. داخل كريم يا جماعه، شكله متحفز، خسر الجوله الاولى لكن مكمل، وهي دي روح الخطوبه. بقول لك ايه، بعد كده ولا تفكك بقى من حوار المواصلات والتاكسيات، تيجي لي بعد كده ماشي، على الاقل يا شيخه تخس شويه. يا نهار ابيض، شوف اللعبه دي، بيكلمها عن التخسيس وما يتكلمش عن التخسيس الا الراجل الخسيس. قلت لكم مش عظمه سهله يا جماعه، سوبر سوبليكس ملوش حل يا اخوانا. والله كريم السنجل ده مش سهل، كريم السنجل ده دون جوان الميريلاند، بيعمل الصح، بيلعب السليمه. الوقت بيمر، يا ترى سماح هترد ولا ايه اللي هيحصل؟ ويا ترى بقى ده كلامك ولا كلام مامتك؟ هوبا، لا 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 لا، ده ضرب تحت الحزام. لا مش قانون يا بنتي، لا اتهزيتي ولا ايه؟ لا عايزين لعب نضيف. لا ما ينفعش، موضوع مامته ده غلط. هتدخلي مامته هيدخل مامتك، هتدخلي طنطه هيدخل طنطك. بيحسبها الكريم، بيحسبها الكريم. 1-1. مش معقول يا جماعه ايه النديه اللي احنا شايفينها دي؟ 1-1 يعني تعادل ما بين كريم وسماح. دلوقتي ايه السسبنس ده؟ ليه بتعملوا فينا كده؟ ليه نتشد؟ ايه الجمال ده؟ ايه المباراه دي؟ يلا بينا. انا شايف التوتر من عندي هنا، سامع نبضات القلوب وسامع كل حاجه. يا ترى ايه اللي هيحصل؟ فركشه ولا تثبيت؟ والله اعصابي ما تستحملش، انا راجل كبير وما استحملش. مالك يا سماح؟ مفيش. متضايقه من ايه طيب؟ وانا اتضايق من ايه؟ هو انت عملت حاجه تضايقني؟ شكلك زعلان يا حبيبتي. وانا ازعل من ايه؟ هو انت عملت حاجه تزعلني؟ استغفر الله العظيم يا رب. مقريفه ليه يا روحي؟ وانا قريف من ايه؟ هو انت عملت حاجه تقريفني؟ ايه بقى يا شيخ، حرام عليك بقى يا شيخ بقى، انت ما عندكش ولايه. جرى ايه؟ ايه اللي يا كده ده؟ باي، لا ده لعب سلبي. لا لعب سلبي ده وحش ده. الله يمسيها بالخير، مراتي كانت تحب اللعبه دي زي عينيها، كانت دايما تزنقني في الركن باللعبه دي. انا اتجوزت يا جماعه تمت في لعبه زي دي. ايوه الحكم لازم يتدخل. بيلغي الجوله. محظوظ يا كريم، بترجع النتيجه تاني تعادل 1-1 زي ما كنا، والجوله دي اتلغت. طبعا ده كلام مظبوط. كريم يا سنجل فوق. مصحصح. الماتش بيضيع منك ضربه واحده كمان وتفقد لقب سنجل للابد، وهتبقى بترش وعندك عيال زيي بالظبط. ايوه كده يا سماح. هو ده الكلام يا وحش، يستاهل. هو اللي عمل كده في نفسه. استمر في الطريقه دي حلوه موت. مصيره يزهق ويجيب اخره. برافو يا سماح. ورجعنا تاني يا جماعه الجوله الاخيره، جوله الحسم. فركشه ولا تثبيت؟ عايزين نعرف بقى، عايزين نشوف مين هيحسمها بقى، عايزين نطمن بقى. انا عارف انك زعلانه عشان قلت لك خسي، بس ده مش عشاني، ده عشان مصلحتك. اقول لك على حاجه، بطلي اكل حلويات شويه. مش هقضي انا حياتي عند دكتور السنان. ده ما كانش دكتور سنان، ده كان دكتور رجيم. كنت بخليك توديني ليه عشان اخس، عشان اعجبك، عشان بحبك. بجد يا روحي؟ تثبيت اكتاف، تثبيت اكتاف يا جماعه، تثبيت اكتاف لكريم السنجل. كريم السنجل ما بقاش سنجل، كريم السنجل انهار يا اخوانا. وعلى ايد مين؟ على ايد بنت مصر. الله عليك يا سماح، ربنا يتمم بخير يا بنتي. ان شاء الله الفرح يكون في دار الدفاع الجوي قاعه الاوركيد. نشوفكم على البوفيه. يلا بينا يا اخوانا. الله يا سماح، الله يا سماح، الله يا مصر، الله يا مصر، الله.
طالما حصل قبول نحب نسمع طلباتكم. لا يا خبر ابيض، طلبات ايه وبتاع ايه؟ واحنا كل يوم بنلاقي شاب زي محمود. طب الحمد لله. احنا بس يعني كان عندنا شوية طلبات بسيطة. بسم الله الرحمن الرحيم وهنبتدي الليلة وعرسنا ابن حلال وكريم وهيخطب البت الحيلة المهر كبير شبكة سوليتير محبس بالصوت معمول مخصوص هانيمون في تايلاند في جزيرة وضعيف أفراح بيقولي مرتاح والكفتة سخنة وكتيرة مغنيش عالحيط بتحلي البيت مش كنبة اسطنبولي والمس كل رجلي مش كنبة اسطنبولي والمس كل رجلي وسخن غاز غير البوتاجاز وكل في الحتم الداري ونصب كوشات وجيبي لفات ومعاه لحبة ريح حراري خلي عنك خلي لا والله خلي جبتوا الستاير ولا طقم كاسات بحاله وحلال في فارس والله خلي استجاله سجاد حريم بالصنف الغالي مفرش سرير وكوبرتا ايطالي جبتوا المعالق طقم التوابل والكل سيدي ابو شاشه نضيفه جبتوا الرفايع ده ابدا دي عله ما تهدى والا بشقه تقولوا لا بلا على اهدى كل اسم الله جنب بابا بيخليك يلا انا حاسس برضو ان احنا زودناها معاهم في حكاية طقم التوابل ده.